اللهم في يوم الجمعة اجعل لنا من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية. اللهم اجعل هذا اليوم مباركا علينا، واجعل فيه رزقنا وصحتنا وسعادتنا ونجاحنا. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، واجعلنا من أهل التقوى والصلاح. اللهم اجعلنا في هذا اليوم من الذين يذكرونك ويشكرونك ويسجدون لك بخشوع وصدق. اللهم اجعل لنا في هذا اليوم نصيبا من رحمتك وغفرانك وعتقك من النار.